السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنستكمل مع بعض موضوع مهم جدا وبيتكرر معانا في كل الحياة اليومية، وهو الكف. الباك جراوند الانفورميشن اللي احنا عايزين نعرفها عن الكف حاجة مهمة جدا. الأكيوت كف is a common symptom associated with upper respiratory tract infection، وخاصة مع الفيرال infection زي الكومن كولد. الكف is a symptom of many conditions, most of which require referral to the doctor. الكف له أنواع كتيرة جدا، وكتير جدا بيكون في حاجات سيفير بتحتاج مننا تدخل مع الهيلث كير. انت كصيدلي لازم تقدر تميز بين أنواع الكف المختلفة، وتعرف تاخد الباثواي صح على حسب كل نوع، وإمتى تستخدم الأوتوسي ميديكيشنز، وإمتى تحتاج إنك أنت تعمل ريفيرال تو ذا أذر هيلث كير. الباثوفيسيولوجي بتاع الكف غالبا الكف ريفلكس ده بيكون نتيجة الفايف بارتس أو ستيبس إحنا هنشوفها مع بعض. هنقولها إن سمرايز لأنها مش مهمة أوي إن إحنا نعرفها، بس أنا حبيت أحطها إن إحنا نبقى فاهمين الميكانيزم بتاعها. الريسبتورز بتكون لوكيتد في الفارنكس أو في اللارنكس أو في التراكية أو في البايفوركيشن بتاع البرونكاي. الريسبتورز دي وانس إن يكون في ستيمولاي أو يحصل لها ستيميوليشن، سواء بالإيريتنت ميكانيزم حاجة عملت إيريتيشن أو بالميكانيكال ميكانيزم، يبدأ يحصل ستيميوليشن للريسبتور دي. تبدأ النيرف أو النيورال إمبلسز تبدأ إن هي تتحرك في خلال الأفرنت باثواي بتاع الفيجل والسوبيريور لارنكس نيرف اللي موجودة، وتبدأ إن هي غالبا آخر النيرف أو الإمبولسز دي بيكون موجود في الكاف سنترز الموجودة في المظلة في البرين. إحنا دلوقتي حصل ستيميوليشن للريسبتورز دي، واتنقلت الاستيمولاي ده اتنقل عبر النيورال ترانسميشن، بدأ يطلع في الافرنت فايبرز من خلال الفيجل والسباينال نيرف، تبدأ تطلع النيورال اكتيفيتي ديت اللي هتروح عند الماسل بتاعة الديافراجم الموجود في الشيست وول والابدومين، ويبدأ يحصل الكونتراكشن. وانس ان الفايبرز دي ادت الامبلس للماسلز انها تو كونتراكت، هيبدأ يحصل كونتراكشن، فتبدأ تحصل صدن اوبن في الجلوتس، ويبدأ يحصل الكف. يعني من الآخر هي نتيجة لحاجة عملت irritation أو stimulation للنيرفس الموجودة عندنا عشان يبدأ يحصل الكونتراكشن اللي بيديني الريفلكس بتاع الكف. السيمتومز بتاعت الكف اللي بتيجي نتيجة للفيرال كف، ودي الحاجة المهمة. غالبا البيشنت بيكون عنده cold symptoms أو infection، في sign of infection بتيجي بصدد onset، بيبقى غالبا بتزيد قوي في وقت الايفنينج، والديوريشن بتاعتها بيكون from 7 to 10 days. أي سبيوتم بيكون موجود بيكون في الغالب colorless، دي نتيجة للفيرال infection. ليه بتكون colorless؟ لأن ده مفيش أي بكتيريا ولا sign of بكتيريا خالص، حاجة جت صدد بتزيد بالليل. أنت من الأعراض اللي بتسمعها من البيشنت بتكونكلود إن دي viral infection. إمتى أحتاج إن أعمل ريفيرال؟ لما يكون عندي كذا حاجة. لما البيشنت يجي لي بسيمتومز يقول لي أنا عندي أزمة، أو عنده أزمة قبل كده، أو عنده في تريجر أتاك أو فيرال انفكشن قبل كده وزادت معاه بقالها فترة طويلة، لو في كف persisting for more than 2 weeks، ده suddenly ده فورا لازم أنت تقول له يطلع على الهيلث كير وريفيرال عشان نبدأ نعمل انفستيجيشن ونشوف ليه هي continued for a long time. تاني حاجة الكولر سبيوتم، سواء انت شفته يلو جرين براون، كل دي حاجات تخوفنا. برونكيال باسجز ممكن هي تبدأ ان هي تطلع، وسبوتس يبدأ بيطلع بعض السبوتس موجودة في السبيوتم، دي برضو من الحاجات اللي تخوفنا. برودكتيف كاتف لو فيها حاجة فروزي سبيوتم، لو فيها في لون بينك طالع فيها، في ديسبنيا وخاصة بتطلع مع الأولد ايج، كل دي حاجات تديني انديكيشن انت لازم تحوله تعمله ريفيرال على الهيلث كير، او في سيفير بين مع الكف او انسبيريشن او لا قدر الله امبوليزم. كل دي حاجات لازم انا اعمل بيها ريفيرال للبيشنت، وما اديش اوتوسي ميديكيشن ولا ادي حاجه سيمتوماتيك. الكف ليها انواع مختلفه، في نوع الويت كف، وفي نوع الدراي كف، وفي نوع الباروكسيمال كف. النوع الويت كف ده بيكون في الغالب معاه في بعض الميوكس، او بيكون راني نوز معاه فتيج، بعض الدروبلتس اللي بتطلع معاها، ده غالبا بيكون هو الويت كف. الدراي بيكون ما فيش اي ميوكس طالع معاه، بتكون كحه ناشفه، بيكون معاها بس بعض التيكت او بعض الوجع في الباك اوف ذا ثروت، بس هي ما فيش اي سبيوتم ولا في اي سكريشن طالع معاه ميوكس خالص. الباروكسيمال بتكون uncomfortable كف، بتكون prolonged ومعاها shortness في البريز. طيب السبب ايه؟ غالبا الويت كف اللي معاه ميوكس بيكون نتيجه للكولد اند فلو فايرال انفكشن. الدراي كف دي من حاجات الكوفيد 19 اللي بدات تطلع في الفتره الاخرانيه، ان هو بيكون ما فيهوش اي ميوكس خالص، وبيكون محتاجين فيه دراي كف. النوع الثالث وهو الباروكسيمال، ده بيكون فيه بيرتسس او ووبين كف، ده بيبقى حصل بقى ويزنج ويبدا
يخش اكتر على الشيست فبيطلع بيكون uncomfortable وفي shortness of breath لانه بدا يخش لو في infection بتبدا انها تكون in depth وتخش في اللنج يكون في احنا نشوف increpitation ونشوف في whooping cough ونشوف في wheezing دي بتكون الحاله اشد شويه. طيب how to make self care لو انت في الويت كاف العاديه خالص احنا بنستخدم الفلو ميديكيشن والكولد ميديكيشن. طبعا الكوفيد 19 احنا عندنا في شرح كبير مفصل للحاجات النون فارماكولوجيك مانجمنت والستاي سيف ان البيشنت ستايد ات هوم والفلويدز وطبعا بيروح الهوسبيتال واثرت على بريذنج واثرت على البيشنت منتال هيلث الستيتس بتاعته بقى فيه سكريشنز كتير ومش قادر يتنفس ودخل في ساينس اوف ايمرجنسي فانا بعمل تقييم للبيشنت. فالكوفيد 19 له الريستريكشنز بتاعه بعض الانتي فايرال اللي عليها دراسات دلوقتي زي الريميديسيفير والهيدروكلوروكوين ولكن الاساسي ان احنا بنستخدم معاهم عامه كلهم. هتلاحظوا اول حاجه بالذات خاصه الفلو والحاجات نتيجه الفيرال انفكشن بنستخدم السيمتوماتيك ثيرابي مع الفلويدز مع الستي سيف ان هو يكون في سيف ديستانس مع الماسك مع الحاجات اللي احنا بنساعد بيها البيشنت واهم حاجه ستي ات هوم عشان الايزوليشن. والباروكسيمال طبعا بيحتاج فيه ميديكال اتنشن لان في الغالب بيكون في حاجه انكربيتيشن حاجه حصلت زياده محتاجه ان احنا نشوف هل البيشنت هيحتاج انتيبيوتيك او محتاج حاجه rather investigation more than ان احنا ندي symptomatic treatment. how to manage الاربعه تايب اوف كاف زي ما قلت لكم على حسب كل نوع زي ما اتكلمنا في الالجوريزم اللي فات. الدراي كاف بتكون irritating non productive زي اللي بيحصل في الكوفيد 19. شستي اللي بتكون معاها في بعض الميوكس اللي بتطلع مع الفلو او الانفلونزا. الويزنج لو معاها non productive او ويزنج ومعاها productive sputum او في مشكله في البرونكيال كونجيشن. على حسب كل نوع انا بتعامل وبدي العلاج. لو انا البيشنت دراي كاف وإيريتيتنج كاف بتدي حاجه سبريسنت حاجه انتي تصف ملطفه وتهدي الإيريتيشن او اللي بيحصل نتيجه للدراي كاف. لو انا عندي حاجه فيها ميوكس او فيها برودكتيف كاف في الحاله دي بدي حاجه اكسبكتورنت عشان تعمل اكسبيلينج للميوكس دي بره فتريح البيشنت. لو انا عندي في ويزي كاف بدي حاجه دي كونجستنت عشان تقلل الكونجيشن الموجود. لو انا عايزه حاجه سوزنج او ديمالسنت لكل انواع الكاف غالبا انا بستخدمها الديمالسنت عشان بتريح لي او بتعمل ريليف للبيشنت فيقدر ان هو يكون مينتين كواليتي اوف لايف افضل. احنا في دراي ايريتيتنج كاف من ضمن الحاجات السبريسنت اللي احنا بنستخدمها هي الانتي هيستامين ودي كومباوند زي طبعا البرومو فينيرامين والدايفين هيدرامين والبروميثازين والتراي بروليدين كل دي انتي هيستامينيك احنا بنستخدمها. في نوع اللي هو السيداتنج الفيرست جنريشن وفي نوع اللي هو زي الدايفين هيدرامين والبروفينيرازامين وعندي نوع اللي هو النون سيداتنج انتي هيستامين. كل دي حاجات بيكون لها افكت على السنترال والبريفرال انهبيتوري افكت للنيورال باثواي اللي طالع في الكاف ريفلكس. زي ما قلنا هو عباره عن باثواي طالع نتيجه حصل ستيمولاي او irritation في الريسبتورز الموجودة عندي سواء في الفارينكس أو اللارينكس أو البايفوركيشن بتاع اللونج. فأنا في الحالة دي لو أنا قدرت إن أنا أقلل الاستيميوليشن اللي بيحصل دوت أو أعمل انهبيتوري ميكانيزم في الحالة دي أنا بقلل الكاف. طيب الاكسبكتورون احنا بنستخدمه امتى زي ما قلت لكم في السلايد اللي فاتت في البرودكتيف كاف او التشيستي كاف. انا عندي في ميوكس وعايزه اعمل له اكسبيلينج بره عشان اريح البيشنت او اعمل له اريح البيشنت معايا. ففي بعض الكومباوندز زي الجوانيفينازين او الامونيوم كلورايد او الابيكيورانها او السكويل كل دي حاجات بتعالج اكسبكتورانتس بتعالج البرودكتيف كاف. في البرودكتيف كاف انا عندي في ميوكس كتير بيجي فيه البرونكيال باسج وبيقدر وبيغطيها فبالتالي بيعمل ثيكنس وبيضايق البيشنت نتيجه لو في ان انفكشن معينه وبيبدا يتعمل له موفينج ابورد واكسبيلد باي كافينج. انا بيعمل لي اريتيشن وفي ميوكس كتير فانا محشور فبعمل له بكح فبيطلع معايا ابورد مع الكاف ويتعمل له اكسبيلد مع الكافينج. as the cuff is clear ميوكس لما انت تشوف ان الميوكس اللي طالع ده كلير ده معناه sign of viral infection. فبالتالي انا بستخدم بس الحاجات اللي هي symptomatic therapy واحاول ان انا اكيب الباثواي بتاع البيشنت اوبن وعشان ما يحصلش اي سبريشن. الاكسبكتورانت طبعا احنا بنستخدمها to assist the mucosal removal وتسهل على البيشنت الباثواي بتاع النفس بتاعه. في الويزنج كاف اللي هي في الغالب احنا اللي بتيجي نتيجه ل يكون حاجه مور ديبر في الحاله دي احنا بنستخدم الديكونجستانس والسمباثومايماتيك اللي هي الابنفرين والسودو افيدرين والحاجات دي احنا بنستخدمها في الديكونجستانت وبنستخدم الحاجات البرونكيال دايليتور او برونكو دايليتور علشان تسهل على البيشنت ان هو ياخد نفسه. احنا مشكلتنا ان لما بيكون في سواء في ميوكس في الجزء اللي فات او في كونتراكشن جامد بيبقى محتاجين حاجه تريليف الكونتراكشن دوت ده دي كونجستنت عشان تسهل على البيشنت تعمل دايليشن بسيط فبالتالي تسهل على البيشنت
الباثواي بتاع الريسبيراتوري ما يبقاش فيه مشكله في النفس. طب احنا الحاجات اللي احنا قلنا بنعالج بيها كل الانواع زي الديمالسنت دي تبقى جميله جدا. الحاجات اللي هي الهاني سيرب، الليكويد جلوكوز، الجليسرول، كلها بتبقى ديمالسنت، بتعمل كوتنج للميكوزا اللي موجوده في الفارنكس وبتدينا شورت ريليف للاريتيشن، فبالتالي بروفوك الريفلكس كاف، يعني الريفلكس اللي موجود عندي دوت مضايق البيشنت، عامل اريتيشن. فاي حاجه ديمالسنت مع اي نوع من انواع الكف انا بعمل بيها كلير للباسواي وتغطي الريميديز بتاعت الميوكس اللي موجوده، سواء جليسرول حاجه سوزنج، هاني حاجات اللي هي السيرب اللي هو السيرب هاني او الليكويد، كل دي حاجات انا لما بديها للبيشنت بيكون ليها ديمالسنت افكت، بيساعدني ان انا اريليف البيشنت بتاعي. انت كصيدلي الدور بتاعك الرئيسي اول حاجه في الاسسمنت ان انت تو ميك اسسمنت صح. شوف نوع الكف اللي عند البيشنت ايه، شوف السبب او الكوز بتاع الكف، ظهرت امتى الاعراض عند البيشنت، هل هي فيرال انفكشن ولا هي هنتعامل معاها بالسبورتيف ثيرابي ونيد تريتمنت او الاوتوسي ميديكيشن، ولا هي بكتيريال انفكشن. فاحنا في الحاله دي عايزين نبدا ندي لاين اوف انتي بايوتيك ونعمل كومبليت اسسمنت للبيشنت. فحاول انت في الاسسمنت بتاعك تو جايد الكويشنز اللي تسهل لك انك انت تكونفيرم الدايجنوزس وتعمل ديفرنشيت لاذر causes of the cough وتعرف المين كوز هل هو محتاج ريفيرال ولا لا. asking symptom specific question بعد ما تاخد الجنرال information من البيشنت، خلي بعد كده الاسكينج بتاعك انت to ask الجنرال او السبيسيفيك symptom question to help you to decide if you will refer the patient for further investigation ولا it's okay to deal with patient in this way. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.